يا ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني. وصل الاخبار قلهم بالدار اترجى حسين يلفيني، وصل الاخبار قلهم بالدار اترجى حسين يلفيني. حسين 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 حسين. يا رايح لابوي حسين هاك اخذ الدمع مني، جد لا تتعب بممشاك واقصد عود متعني، جد لا تتعب بممشاك واقصد عود متعني. قل من العلي الاخبار ليك بلأفة جابني، قل تقول ابوي ارجع لو من انقطع ظني، قل تقول ابوي ارجع لو من انقطع ظني. يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني. وصل الاخبار قلهم بالدار اترجى حسين يلفيني، وصل الاخبار قلهم بالدار اترجى حسين يلفيني. حسين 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 حسين. من توصل لابوي حسين ريض وقف شويه، قل من الوطن من جيت شفت بدارك بنيه، قل من الوطن من جيت شفت بدارك بنيه. وصتني وتقول حسين شو ما يسهل علي، جسمي من المرض نحلان واحبابك طاعوا بيه، جسمي من المرض نحلان واحبابك طاعوا بيه. يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني. وصل الاخبار قلهم بالدار اترجى حسين يلفيني، وصل الاخبار قلهم بالدار اترجى حسين يلفيني. حسين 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 حسين. يا القاصد لابو يرجوك وصل دمعتي وهمي، وصل للسلام وياك من توصل لعد عمي، وصل للسلام وياك من توصل لعد عمي. قل من العالي الاخبار لعيون الموحب تدني، لا تكثر علي يرجوك ينغث لو سمع باسمي، لا تكثر علي يرجوك ينغث لو سمع باسمي باسمي. يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني، يا الماش ارجوك تانيني واخذ المرسال من عيني. وصل الاخبار قلهم بالدار اترجى حسين يلفيني، وصل الاخبار قلهم بالدار اترجى حسين يلفيني. حسين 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 حسين. الهندسة الصوتية والتوزيع سيد حسام الجبري. بحنجرة الخادم السيد صافي الجزائري، بقلم الشاعر الحسيني خضر الساعدي. إهداء إلى الشهيد.